أتذكر أول بدايتي في نادي مرباط. البداية طبعا كانت في نادي مرباط، في نادي مرباط. ثم انتقلت إلى نادي النصر. يعني هل كان انتقالك في هذه الفترة مقتنع تماما أنك انتقلت إلى نادي النصر؟ والله هو عملية الانتقال يعني تعرف أنا في نادي مرباط أعتبر البيت الأول، يعني ما أعتبر أني كلاعب أو فأجواء في مرباط اللي عشت أجواء عائلية وأجواء أخوية. فالأخوان في نادي مرباط يعني اعتبروني أني ابن النادي، فالأخ الشيخ عامر بخية العمري الله يذكره بالخير وأعطاني الاستغناء على أنه أضمن مستقبلي يعني. فأنا اختياري كان لنادي النصر نفس أجواء نادي مرباط. نادي النصر يعتبر أولا من أعرق الأندية في عمان، وأنا من المشجعين من الصغر أني أشجع نادي النصر، كون أنه من يعني النادي الوحيد في السلطنة تجده في النهائي، في الدوري في الكاس، أي نهائي في السلطنة تجد نادي النصر. فكان اختياري أنه نفس الأجواء ولعراقة ومكانة نادي النصر في الكرة العمانية. أكيد بالطبع. أسرة رياضية يعني المرحوم الله يرحمه مسعود عامر، الكابتن مسلم عامر، بالتأكيد نوجه له كل التحية والشكر. أحمد عامر بس ما أعرف أحمد لعيب ولا ما يلعب؟ لاعب خطير، بس قل لي ما أعرف يلعب هو. أوجه له تحية وتحية للشباب.